اليوم ان شاء الله باش نعملوا escalope بال champignons. أنا حطيت شوية زيت زيتونه في القلاي على نار واطية يسخن شويه، وباش نحط الاسكالوب نتاعي. الاسكالوب نتاعي راني فيحته ملح وفلفل اكحل وتابل وكرويه وكركم وشوية فلفل شايح. طيب، كعبة الاسكالوب نتاعي نعملوهم كسوتي، مش قليل قليل. انا حطيت شوية زيت وديما على نار هادئه، راهي ماهيش عاليه، باش ما يتقلناش. ما حاجتيش باش يتقلي، راني انا باش نقعد نقلب فيه، هو بطبيعته باش يسيب الماء. هنا بعد ما تريقل طاب يعني الاسكالوب، باش نحوه، هنا توا لك الزيت هذاك باش نضيف ثوم. نعمل شوية ثوم، نخلي شوية في الزيت يسيبك ال goût تاع الثوم في الزيت هذاك. نضيف تو باش نزيد الفطر الابيض ونقعد نحرك فيه حتى يذبل الفطر، نقعد نعمل فيها كي حتى يذبل. هنا بعد ما ذبل الشامبينيون باش نرجع كعبة الاسكالوب. ونخليهم يطيبوا مع بعضهم، يعاودوا يعملوا غلوة مع بعضهم. يعني بعد ما عمل الاسكالوب غلوة، انا باش نزيد crème liquide نباتية، راه باش كريمة نباتية. انتم تنجموا راهو تزيدوا حيوانية، يعني اللي تتباع في ال magasin. خلطوهم مع بعض. هذه هو الاسكالوب نتاعنا بالشامبينيون حضر، وهذا فطور نحضر، ولكن باش يكون يعني صحن متوازن، يعني فطور متوازن، لازم باش نضيفوا معاه سلطة خضراء.